Bon، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا نحب نرد على مباراة الترجي الرياضي التونسي، الترجي الترجيسي. راكم تحبوا ولا تكرهوا، بونتو الترجي بونتو، معناتها بونتو تاع خطأ تحكيمي. بونتو كانت قبله مخالفة للترجي الترجيسي، كانت واضحة وكانت صريحة معناتها ونحيتوها لها. Donc معناتها خذيتوها بالغورة، خذيتوها بالرشوة، خذيتوها معناتها بالحكم. Donc معناتها وراية الترجي التونسي نعلمكم رفعت قضية ضد الحكم، خاطر كانت ثم مخالفة صحيحة وبيلانتي صحيحة لزوز الترجي الرياضي الجرجيسي وما حسبهمش الحكم. Donc معناتها نحن نقول مبروك عليكم غشتكم، مبروك عليكم حيالتكم، مبروك عليكم رشوتكم، مبروك عليكم قلة معناتها قلة التربية نتاعكم، خاطر تكونوا فريق مشكم متربي، تخدموا كان بالرشوة، تخدموا كان بالتزوير، تخدموا كان معناتها بقلة الحياة وقلة التربية. Donc معناتها نحب نقول معناتها الترجي الجرجيسي ربي يبارك لك، وربي ان شاء الله. الله غالب، خسرتوا partie معناتها كانت مبرمجة في غرفة في ال vestiaire ات، كانت مبرمجة مع حكم مباراة، وكانت مبرمجة وكانت وعطوه الباكو نتاعو باش يجي معاهم. Donc معناتها كنتوا ضحية، وقعتوا وقعوكم في فخ ومسخ برشا. Donc نحب نقول معناتها الله غالب، ان شاء الله معناتها تربحوا، وراه ظلموكم ظلم شديد في ال partie هذه. ال partie هذه معناتها كانت لصالحكم انتوما، كانت معناتها لكم انتوما، كانت معناتها للترجي الجرجيسي. Donc الله غالب، عملوا كل معناتها حكاية باش معناتها يربحوا، عملوا كل ما يلزم باش يربحوا. ربي معكم، ربي معكم الترجي التونسي، وان شاء الله فيما اهم، والله لا تربحهم والله يهلكهم، والله ان شاء الله الله لا تقوم لهم قايمه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.